بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورہ یوسف کے 5 رکوع ہم نے سبقاً پڑھ بھی لیے ہیں اور سیکھ بھی لیے ہیں۔ اب ہم نے سورہ یوسف کا رکوع نمبر 6 شروع کرنا ہے۔ اس سبق کے اندر آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ یہ سامعین محترم، سورہ یوسف کا رکوع نمبر 6 یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال الملك، وقال الملك إني أرى وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع بقرات سمان يأكلهن سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات سبع عجاف سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات خضر وأخر
وأخر يابسات يا أيها الملأ يا أيها الملأ أفتوني يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي في رؤياي في رؤياي إن كنتم إن كنتم للرؤيا تعبرون للرؤيا تعبرون للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث قالوا أضغاث أحلام यहाँ पे हम वक्फ करेंगे तो अहलाम पढ़ेंगे, अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो गुन्ना करेंगे यानी इदगाम। अहलामी वमा नहनु अहलामी वमा नहनु बितअवीलिल अहलामी वमा नहनु बितअवीलिल अहलामी बिआलिमीन बिआलिमीन। वक़ाल الذي وقال الذي نجا منهما وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة وادكر بعد أمة أنا أنبئكم
بتأويله أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق أي حمزة يا زبر أي يا بيش يو أي ها صاد زبر هص صاد دال زي صد دا يا زي قاف بيش كو أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن بقرات سمان يأكلهن سمان يأكلهن سبع عجاف والسبع سبع عجاف والسبع سنبلات وسبع سنبلات خضر وأخرى خضر وأخرى يابسات لعلي وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون لعلهم يعلمون قال تزرعون قال تزرعون قال تزرعون سبع سنين دأبا
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فما حصدتم فذروه فذروه في سنبله في سنبله إلا قليلا مما تأكلون إلا قليلا مما تأكلون تأكلون ثم يأتي ثم يأتي من بعد ذلك ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن 7 شداد يأكلن شداد يأكلن ما قدمتم لهن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه عام فيه يغاث الناس عام فيه يغاث الناس وفيه
वफ़ीहि यासिरून, वफ़ीहि यासिरून। सामीन मोहतरम, सूरह यूसुफ का रुकू नंबर 6 अल्लाह के फजल करम से यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। इसको गौर से सुने और याद करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون